Bonsoir chers élèves. في هاد لا فيديو إن شاء الله غادي نعطيكم منهجية كتابة نص حجاجي. Comment rédiger un texte argumentatif. شنو هما لي زيتاب اللي خصني نتبع، شنو هما المكونات ديال هاد لو تكست argumentatif، وكيف نخدم كيفاش نخدم شي سوجي كيف ما كان النوع ديالو. دونك تبعوا معايا، انا عطيتكم هنا بعض النقاط وغادي نشرح كل نقطة على حدة. خذوا ورقة وستيلو إلا بغيتو، ولا غير عقلوا على هادشي اللي غنقول. قبل ما نبدا في المنهجيه نشرحها لكم، عفاكم بارطاجيو مزيان القناه ولي فيديو باش هكا تشجعوني اكثر واكثر، نزيد نخدم معكم ونزيد نحط لكم مواضيع تلخيص شروحات وستة الجميع ان شاء الله. دونك على بركه الله غنبداو. لو تكست ارغومونطاتيف جينيرالمون كيتكون من 3 بارتي: introduction, développement و conclusion. يعني مقدمه، عرض وخاتمه. في المقدمة عامة في النص الحجاجي في لو تكست argumentatif، بعدا قبل ما غادي نبداو نشرحو لي زيتاب شنو هو ان تكست argumentatif وشنو لوبجيكتيف ديالو. ان تكست argumentatif هو واحد النص اللي كنهضروا فيه على واحد لا تيز. واحد لا تيز هي واحد الفكرة اللي خصنا نبينو نبرهنو علاش انا قلت هكاك. مثلا غادي نهضر على التلفازة عندها ايجابيات، خصني نقول علاش، شنو هما هاد الايجابيات وعلاش انا كنعتبرهم ايجابيات. ولا مثلا غادي نقول بان لا فام خاصها تخدم، ولا واش لا فام خاصها تخدم ولا المكان ديالها في الدار. غادي نختار واحد الفكره من بين جوج، هذيك الفكره كتسمى لا تيز ولونتي تيز. دونك الا هضرت على لا فام دوا ترافايي، خصني نقول علاش، خصني نبرهن لو بوين دو في ديالي، خصني نبرهن الراي ديالي، نقول لا فام دوا ترافايي باسكو ها علاش وها علاش وها علاش، كنبين جو جوستيفي مون بوين دو في. وإلا قلت لا فام دوا ريستي شي زيل، خاصها تجلس في دارها ما تخدم، خصني نبرهن علاش. دونك اي فكره قلتها ولا اي سوجي هضرت عليه خصني نقول فوالا علاش، جو دوا جوستيفيي. هادشي علاش كيتسمى تكست ارغومونطاتيف، حيت كون جو دون اون تيز ولا اون ايدي، كنقول واحد الفكره ولا واحد شي حاجه، كنهضر على واحد السوجي، جو دوا جوستيفيي دوني مون بوين دو في. دونك هذا هو لو برينسيپ ديال لو تكست ارغومونطاتيف. تري بيان. من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون ديال ان تكست ارغومونطاتيف اشنا هو وشنو هو الهدف ديالو، غندوزو نبداو بالانتروداكسيون. الانتروداكسيون شنو كيكون فيها؟ اي سوجي تعطى لينا سوجي ارغومونطاتيف بيان سور، ماشي شي اوتر. ما كنهضروش على الناراتيف ولا لانجونكتيف ولا ديسكريبتيف، كنهضروا على ارغومونطاتيف. تعطى لنا ان تكست ارغومونطاتيف. مثلا غنختاروا لو travail de la femme. Est-ce que vous pensez que la femme doit rester chez elle؟ واش لا فام خصها تجلس في دارها ou bien elle doit travailler؟ دونك غنخدموا على هذا السوجي، ناخذوه كوم اكزامبل. غنبداو شنو غادي ندير في المقدمه ديال est-ce que la femme doit travailler ou elle doit rester à la maison. عندي ثلاثه الاختيارات، ماشي كلهم كنديرهم، غندير وحده في هذا. سواء غادي نشد هذاك لو سوجي وغادي نهضر عليه. اول حاجه الانتروداكسيون عمرنا ما كنعطيو لو بوين دو في من الدقه الاولى، نو خطا. ما كنجيش ونعطي البوين دو في ديالي من الدقه الاولى. اول حاجه كنبدا هي كنعرف بهذاك السوجي. مثلا غنقول لا فام certains disent que la femme doit rester chez elle alors que d'autres disent le contraire. شنو درت؟ خديت هذاك لو سوجي غوفورموليتو. شنو هي غوفورمولاسيون؟ هي كنعاود نصيغو بطريقه اخرى، كنغاردي لو ميم سوجي ولكن هي كنعاود نموديفي فيه شي حويجات. مزيان. ولا غادي نديرو لا définition ديال le travail. شنو هو le travail de la femme؟ La femme peut travailler dans plusieurs domaines ولا elle peut rester à la maison ainsi de suite. دونك كنعطي تعريف لهذاك السوجي اللي عندي على حسب السوجي، واش غندير له تعريف ولا غندير له تقديم ولا غنعاودو. دونك عندي هاد ثلاثه الاختيارات. مزيان. من بعد ما كنسالي الانتروداكسيون، والقضيه المهمه الله يرضي عليكم هي ان الانتروداكسيون ما عمر ما كيكون فيها لو بوين دو في. ما كنبداش بالدقه الاولى نعطي وجهه نظري. مزيان. دونك عطيت التعريف ولا عطيت اعاده الصياغه ولا قدمت السوجي، كندير بوين وكنرجع للسطر. غادي نبدا في العرض. العرض شنو كيكون فيه؟ فوالا. دونك غادي ندوزو لو travail de la femme. غنبقاو في السوجي ديال لو travail de la femme. لو travail de la femme هو هنا خصني في العرض واجب عليا غادي نبدا نعطي لو بوين دو في ديالي على حساب السوجي. دونك الا كان السوجي كيستدعي غادي نهضر على لي زافونتاج وغنهضر على لي زانكونفينيون، هذه هي اللي غنتبع. كان السوجي كيستدعي لي كوز ولي كونسيكونس، هذه هي اللي غادي نتبع.
كان السوجي خاصني نبرهن علاش انا مع ولا علاش انا ضد، هادشي علاش غنهضر. دونك هادو 3 د الاحتمالات على حساب السوجي. بيان سور ما كنهضروش عليهم كاملين في دقه وحده، لا، انا عطيتكم هي اختيارات على حساب السوجي والموضوع ديالو. الموضوع ديالنا حنا لو طرافاي دو لا فام غنهضروا على افيك و كونتر. مثلا انا غادي نقول في لو ديفلوبمون بور موا، بعدا خصني نستعمل دي ليان لوجيك بيان سور، حيت هذا تكست ارغومونطاتيف غنستعمل لي ليان لوجيك. في ليان لوجيك غادي نبدا بور موا ا مون افي مثلا. دونك باش كنبدا نقدر نقول pour moi، يعني نوطيتهم لكم هنا pour moi à mon avis je vois que je pense que. دونك هادو احتمالات اللي نبدا بهم العرض ديالي وعاد ندخل في التفاصيل. مثلا pour moi je suis avec le travail de la femme، انا مع، هادي مع وهادي ضد. je suis avec le travail de la femme parce que. دونك هنا غادي نبدا غنبدا نعطي الحجج justification parce que خصها تكون autonome، غتكون عندها l'autonomie الاستقلالية. il doit aider مثلا ses parents، il doit avoir de l'argent ainsi de suite. donc خصني يكون عندي بزاف ديال البراهين وغنبقى نستفهم bien sûr وغنستعمل les liens logiques car d'abord ensuite parce que enfin en plus d'ailleurs. les liens logiques كنظن غتكونوا قريتهم. من بعد ما كنسالي صافي من لي بوين دو في، ولا ما كنسالي من لي كوز لي كونسيكونس ولا لي زافونتاج لي زانكونفينيون على حساب لو سوجي اللي عندي اشنا هو. مثلا اللي كانت عندي الانترنت ما غاديش نهضر على لي كوز ولي كونسيكونس، غنهضر على لي زافونتاج ولي زانكونفينيون ديال الانترنت. الا كان عندي مثلا la punition des enfants مثلا les parents qui punissent leurs enfants، هنا ما غاديش نهضر على لي زافونتاج لي زانكونفينيون، نقدر نستعملهم ولكن الاساسيات هما لي كوز ولي كونسيكونس، الاسباب علاش هذوك الناس كيبونيو لي زونفون والنتائج. دونك ديما كنشوف على حساب السوجي شنو مطلوب مني ندير، واش مع ضد ايجابيات سلبيات ولا الاسباب والنتائج. ça dépend du sujet. finalement في لا كونكلوزيون كيكون فيها سوا غادي نختم بواحد لو بوين دو في ديالي بحال خلاصه لو بوين دو في، اولا غادي نشد هادوك مثلا لو طرافاي دو لا فام، هادوك اللي مع وهادوك اللي ضد غادي ندير واحد التلخيص. لا كونكلوزيون كيكونوا فيها 3 او 4 ليني او ماكسيموم. اولا الا كان سوجي يتطلب نقترح حلول، نقدر نقترح حلول في لا كونكلوزيون. فوالا دونك كان هذا هو السوجي ديالنا، نتمنى يفيدكم. تفرجوا في الفيديو كامل راه مفيد جدا جدا جدا، غينفعكم. بالتوفيق الى فيديو قادم بحول الله.